حكاية ما قبل الرحيل. قدري أنا أني ألوح من بعيد حاملا نفسي وبعض رسائلي، وعلى يدي تقف الطيور تقول إن مراكبي تركت موانئها وعاثت بالمدى، وأنا الوحيد أمام شمسك أيها البحر المسافر خلف زرقتك الكبيرة. شاطئي هو موعدي، والرمل ذاكرة الطريق إليك. خلف الغيم أشرعة، وبين نوارسي والصوت آهات تعاتبني على أشياء كانت بيننا، والوقت متهم ولا أدري لما اخترت المساء رحيلنا والنورسات توقعات للشتاء. ألا هذه الحياة أنا وأنت وموجة لم تأتي بعد؟ فلا البقاء بداية أخرى ولا حتى الرحيل نهاية للحب. فلتقف المراكب عند أقرب مرفأ، نحتاج يوما واحدا لنقول فيه حكاية لم يبتلعها البحر بعد ولا الملوحة في هواء ساخن. وإليك قلبي ريشة أو ريشتين أو انتظارا ليس يسعفه المساء.